عربية آسا. عربية آسا. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن تساقطات ثلجية وأمطارا قوية أحيانا رعدية ستهم يوم غد الأحد عددا من الأقاليم المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي أن تساقطات ثلجية من 20 إلى 35 سنتيمتر ستهم غدا الأحد عملات وأقاليم أظلال ومدلات وتنغير والحوز وورزازات. وأضاف المصدر ذاته أن أمطارا قوية محليا رعدية من 30 إلى 40 ملم ستهم غدا الأحد من الساعة 6 صباحا إلى الساعة 8 مساء عملات وأقاليم ممدلات والرشيدية وتنغير وورزازات وترودانت.